شو بصفن انت؟ وين زعل؟ انا اجي على اجري زعل علي. انت وين حتكون بعد 10 سنين؟ انا عم بدرس جامعة. جامعة، okay. وبكون عم ابني ابنية. عم تبني ابنية، okay. هيك يعني. والفن؟ الفن الله يرحمه الفن، هذا الزلمة دفن. لا لا تقلي انت مثلا، انا بشوف انت بتكون عم تمرن عود او قانون لا. او ناي مثلا، اي بتحب اكثر؟ كمان كمان حلو كثير كمان. بس انا ليش تخيلت مو بيحب استاذ صباح فخري وهيك؟ ايه. فتخيلت آلة شرقية اكثر يعني. شو؟ اكثر خلص كمان كمان يلي بريحك. حلو كثير، ما حنضغطك. كمان اكثر آلة كمان، okay. اكثر آلة شو، اكثر آلة شو بحب؟ انا بيانو. بيانو كمان، بيانو حلو كثير. بتعرفي تعزفي؟ لا اسا بتتعلم بكره. ما علم. انت بتعرف؟ انا بحب القانون كثير. بس حلو صوتك كثير، انا كثير بحب لحن. ايه طبعا. okay، اكثر آلة بتحبيها بيانو؟ انا اكثر آلات شرقية، بحب قانون، عود، ناي، عود. بيانو. بيانو؟ كمان كمان كمان. هي شكلنا اوركسترا. بدي اقول لك يعني صرنا فرقة بحالها.